أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا ربك عطاء حسابا. ما شاء الله سبحان الله. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. ما شاء الله. يوم يقوم الروح والملائكة صفا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق. ذلك اليوم الحق. فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا
قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. صدق الله العظيم.